كلام، ما دي فوضى يشوشون على بيوت الله. هيا أكمل. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. مغي حرف الراء يجب أن يكون مسخن. مغيرات صبحا. هيا. فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا. مع القلقلة. نعم. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير. حرف الخاء يجب أن يكون مفخم. كذلك كل أحرف يجب أن تكون مفخمة حتى لو كانت مكسورة أو هكذا. أحرف التفخيم كلها مفخمة حتى ما شاء الله. نعم. وإنه لحب الخير لشديد. الخير. هكذا أفضل لأنه هكذا مفخم. نعم. لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. هيا الآن دور عم محمد. إن شاء الله. هل قراءتي جيدة معتصم؟ جيدة لك قليلا أخطأت خطأ. لا حول ولا قوة. إن شاء الله إذا أحسن قراءتي إن شاء الله. نعم. هيا دورك يا عم محمد، تعال.